شان دولي. على عجالة ابو عبد العزيز، القمه الخليجية طلعت بالشرطة الخليجية، تعليقك ابو عبد العزيز كما شئت عشان نروح الى قضايا الدولية. لا، انا اعتقد كشكل سريع ولا راح اتكلم حتى عن الاتفاقية الامنية، لكن انا اقول هذا اللي صار تشكيل شرطه خليجية، شو بيسوون؟ هو الطبيعي في عندنا اتفاقية الدفاع الخليجي مشترك وصدقنا عليها، ما عندنا مشكلة، ودائما اتفاقية الدفاع الامور العدوان الخارجي. تشكيل شرطه خليجية ايش تبي تسوون؟ مع شأن داخلي. معنى ذلك انه بتعطون لانفسكم الحق، وكأن الاتفاقية الامنية مصدق عليها من الكل، انه والله صار شيء في اي دولة من الدول، تعالوا. تعتقد لو صار شيء مثلا في اي دولة ودزوا ناس من الكويت، شنو رد فعل هالناس اللي هناك اللي في اي بلد تجاه الناس اللي جايين من الكويت؟ تكون رد فعل عنيف. اخذ الجانب الاخر، الجانب العكسي، لو صار عندنا احنا شيء في الكويت، دائما احنا نتجمع وكذا وندوات، ورد سلطان 93 في بعض الدول شرطتهم اصلا ما هم مواطنين، شرطتهم اسيويين، وجاك اسيوي مثل ما صار الكلام المرة السابقة على الكلام اللي قيل انه جاي من الاردن. شو راح يصير؟ انا اعتقد في هذا القرار الاسر الحاكمة في المنطقة قاعدة تستعلي شعوبها عليها. بعدين مو قاعدين يقرون التاريخ، مو قاعدين يقرون اللي يصير. الان انا بدون شك ترى لا اصدق كل ما يكتب في كل الكتب، لكني اقرا، وبالذات لما يكتب شيء عن الخليج. اكثر من كتاب قريته هذه الايام غير اللي صار ذيك الايام. يكاد يكون في هناك اجماع انه انظمة المنطقة لن تبقى ساقطه. طبيعي هم يقولون اما لسبب او لقراءات معينة. انا اقول هذا الكلام نستطيع ان نبطله بشيء واحد، بان تنفتح الانظمة على شعوبها. انا من خلال العلاقات اللي اعرفها، على الرغم من كل ما في الامور، ما اذكر يعني امانه ما اذكر اني يعني قعدت مع مجموعة هدفهم انه يسقطوا اي نظام في اي دولة من دول الخليج من مواطنين ذيك الدولة، لكن ما في شك مجموعات ينتقدون الاجراءات اللي قاعدة تصير، غاضبين، ينتقدون القمع اللي قاعد يصير، وغاضبين مثل ما تفضلت على اوضاعهم، وبالتالي هذول اعطوهم حقوق، عطى الحق انه يكلمك، عطى الحق انه ينتقد، عطى الحق، وبالعكس تابع لما يقول لك يا جماعة ترى في ناس، انا قلتها مرة في لقائي مع العربية في 2012 لما قال عن الوحدة الاتحاد، قلت ما في انسان عاقل ما يبي الاتحاد، لكن لا يمكن نتكلم عن الاتحاد ضمن انظمة مختلفة. انا اتكلم عن في الكويت عندنا قدر من الحرية، تقول لي تعال اتحاد مع تعال سوي اتحاد مع دول بعضهم سجونهم تعج بالالاف.